انا تعبت من كثر ما بدخل. لا ماني، لا تأشر لي، ماني مهدي، والعجب منيح والما عجب لاجري. ماني مهدي وماني اخلاقي وماني محترم وماني داير بالي على حالي، وبدي احكي كل شيء. عندنا 3100 مريض سرطان، كل يوم عم تزيد الاصابات. بعد الزلزال صاروا 1100، هدول قاعدين بس عصافير عم تنخنق وبتموت. عم شد على طنيبتي لانك انت خنزير. انا عم بعمل لبري نفسي امام رب العالمين. وقت اللي بدي جد الجد بده يتغير التعامل. ما هو يعني اذا اعلامي بقعد بسولف وبعلك على فلان قطعتوا النخوه من رؤوس الاعلاميين كلياتها، لانه بيخاف من قيل وقال. وانا بقول لكم كل زملائي طلعوا اشتغلوا، حط كلام الناس تحت صرميتك وكلام اللي قاعد تحت المكيف والعلاق تحت صرميتك واطلع، كل واحد يطلع لعند مريض. خلي ال social media تضل شاعلة نار، اخرتها بده يجي استجابه. اعمل عليك وقل اعملوا. ماني حذف ولا كلمه، والعجب منيح والما عجبه يصطفي. انشاء مركز ضروري، نحن بحاجه، ساعدونا اللي برا واللي جوا لانشاء مركز. ما هو كل شيء، نحن اقوياء في العسكرة وفي الثورة السورية، نحن اقوياء انسانيا، نحن بننقهر. الرسول بكى على ابنه، اللهم صل على سيدنا محمد. عسكريا نحن اقوياء، ما لنا بحاجة حدا، ولكن نحن انسانيا بحاجة بعضنا. الحمل ما لازم يكون بس على تركيا. نتمنى من الدول العربية كلها، من المشاهير، من جماعة التيك توك، من جماعة اليوتيوب، من جماعة كل شيء، يعرف نحن تعبنا من الموت البطيء، لأنه غيرنا بيحق له يتعالج ونحن ما بيحق لنا. بس هيك، لأنه أنت ابنك هو بين عايش ما في شيء، أما نحن أولادنا هون. أنا ما عم بصير شيء مشان ما ننحصر، نحن بنجي في البرادات. مثلي مثلك، اللي عينين ولا تم ولك حنجرة ولك سوالف، الكل يتحرك والله العظيم. لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. طالما أنفسنا خيار على بعضنا بدنا نضل هيك. صار بدنا تنظيف على السوا، كلنا بنغلط. أشوف فكرني أنا شيخ؟ لا ماني شيخ، بطلع وبشوف وبعمل وكل شيء، بس وقت بجد الجد لازم توقف قدام مسؤوليتك هالساعة، ما تاخذ منك شيء. أنا تعبت إني صادق المريض ورافقه وكل شيء، وآخر شيء عزة فيه. السلام عليكم.